وإذ قال يوسف لأبيه 11:30 أبت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر देखो पता नहीं लगता है। दो قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.